المدرب الأجنبي خطر، ضغوط على جون إدوارد الإدارة للتراجع عن رحيل معتمد جمال. يحاول بعض أعضاء مجلس إدارة نادي الزمالك برئاسة حسين لبيب الضغط على جون إدوارد المدير الرياضي للنادي من أجل التراجع عن فكرة رحيل معتمد جمال، من أجل التعاقد مع مدير فني أجنبي عن الموسم الجديد. وذكرت تقارير صحفية صادرة اليوم إن البعض داخل مجلس إدارة الزمالك تحدثوا مع حسين لبيب وهشام نصر من أجل الضغط على جون إدوارد للتراجع عن فكرة رحيل معتمد جمال والتعاقد مع مدير فني أجنبي جديد، لا سيما مع نجاح معتمد جمال بالتتويج ببطولة الدوري للمرة ال15 في تاريخ الزمالك. ويرى أصحاب هذا الاتجاه داخل مجلس إدارة الزمالك أن التعاقد مع مدرب أجنبي سيكون أمر في منتهى الخطورة، لا سيما أنه في حال تأخر راتبه من الممكن تهديد النادي بفسخ التعاقد، أو في حال تلقي عروض سوف يرحل عن طريق الشرط الجزائي مثلما فعل البعض. لهذا من الأفضل استمرار معتمد جمال، في حين تأتي رغبة جون إدوارد في التعاقد مع مدرب أجنبي جديد من وجهة نظره بأن معتمد جمال يفتقد الخبرات في المباريات الإفريقية، ومع مشاركة الزمالك في دوري الأبطال سيكون الفريق بحاجة إلى مدرب يمتلك خبرات كبيرة في تلك البطولة.